Bonjour à tous, le sujet d'aujourd'hui concerne la classification des êtres vivants. إذا درس اليوم إن شاء الله غيكون حول تصنيف الكائنات الحية. غنبداو بواحد التقديم comme introduction. Malgré la diversité des êtres vivants, certains ont en commun des caractères qui peuvent permettre de les classifier. Cette classification facilite leur identification. Donc رغم تنوع هاد الكائنات الحية كيف ما كنعرفوا كاين حيوانات، نباتات، بكتيريات، لي شامبينيون etc. البعض منهم عندهم يعني مميزات متطابقة اللي كتمكن لينا من أننا نصنفوا هاد الكائنات. دونك هاد التصنيف كيسهل لينا لاخر التحديد ديال هاد الكائنات الحية. كتساؤلات: comment classifier les êtres vivants et comment préserver l'équilibre des milieux naturels؟ كيف يمكننا تصنيف هاد الكائنات الحية وكيف يمكننا الحفاظ على التوازن ديال les milieux naturels ديال الوسط الطبيعي؟ إذن أولا كبيرة عندنا classification des êtres vivants végétaux et animaux. غادي نبداو بلا classification des végétaux تصنيف النباتات. دونك عندنا activité 1 أي النشاط الأول. Il existe plusieurs types de végétaux dans le milieu naturel. غادي تاخدو document 1 من le document 1 à 7 page 60. Répondez aux questions suivantes. Donc première question, عندنا quels sont les critères de classification des végétaux et déterminer des critères communs à chaque groupe de végétaux. دونك غادي نشوفوا بالنسبه للسؤال الاول ما هي المعايير ديال تصنيف هاد النباتات، وثم غادي تحاولوا تحددوا المعايير المشتركه لكل مجموعه من النباتات. دونك غادي تستعملوا لي دوكيومون من 1 حتى 7 على باج 60 وغتحاولوا تخدموا عليهم. غتحاولوا توقفوا لا فيديو ابري ترجعوا ليه باش تشوفوا يعني الاخر الحل ديال هاد الاخر التمرين. Donc, comme réponse de première question, quels sont les critères de classification des végétaux؟ يعني ما هي المعايير اللي كنعتمدوها باش أننا نصنفوا النباتات؟ Selon la clé de détermination se base sur، يعني من بين المعايير اللي كنحتاجوها باش أننا نصنفوا النباتات كنعتمدوا على le nombre de cellules، عدد الخلايا، واش unicellulaire ou bien pluricellulaire. كنعتمدوا على la présence ou non de tiges, de feuilles et de racines et de fleurs. وكنعتمدوا أيضا على حضور أو غياب الساق، الأوراق، الجذور والزهور، ولا بريزونس او نون دو لا كلوروفيل، ايضا يعني غياب او حضور الكلوروفيل، تلك الماده الخضراء اللي كتعطي اللون الخضر للنباتات. عندنا اونتر بارونتيز هاد لي فيسو كوندكتور او ما يسمى بالاوعيه الناقله، حتى هادو كنعتمدوهم كوم كريتير دو لا كلاسيفيكاسيون دي فيجيتو. دونك شنو هما هاد الاوعيه الناقله؟ Les tissus conducteurs permettent ainsi un transport approprié de l'eau et des autres éléments absorbés. On distingue le xylème et le phloème. هاد الاوعيه الناقله كتلعب واحد الدور ديال نقل الماء وعناصر اخرى يعني ممتصه. كنميزو جوج دو éléments nécessaires. كنميزو les vaisseaux du xylème et les vaisseaux du phloème. Xylème donc كاينه هاد لا فوتو كيبان لكم لو xylème et le phloème. هاد لو xylème assure la conduction de la sève brute. هاد لو يعني غير باش تعرفوا هادي بين قوسين باش تكون على بالكم. لو xylème كيلعب واحد الدور يعني كي مسؤول عن نقل لا سيف بروت، النسخ الخام. لا سيف بروت هي لو هو لو لي سيل مينيرو، الماء والاملاح المعدنيه. ولكن لو فلويم il assure la conduction de la sève élaborée. شنو هي لا سيف élaborée؟ هي لا ماتيير اورغانيك، الماده العضويه. دونك احنا ديجا شفتوا لا فوتوسينثيز، كنقولوا بلي لا بلانت a besoin de la lumière, de dioxyde de carbone et de l'eau pour qu'il produire la matière organique et rejette l'oxygène. Donc هاد la sève élaborée اللي هي يعني transportée vers les tiges, les racines, les bourgeons, les fruits et les fleurs. Donc هادي entre parenthèses باش تعرفوا الدور ديال هاد الأوعية الناقلة. Comme réponse du deuxième question, بعد الاستغلال السليم للوثائق les documents de 1 à 7 page 60. Donc كندير واحد لو tableau avec le groupe de végétaux et critères de classification، مجموعة ديال النباتات مع معايير التصنيف. Premier groupe qu'on va étudier sont les algues unicellulaires أو ما يسمى بالطحالب وحيدة الخلية. على سبيل المثال on a les eugènes. Donc ce sont des organismes هادو اللي كتشوفوهم في لا فوتو à droite. Donc ce sont des organismes verts unicellulaires عبارة عن كائنات حية خضراء وحيدة الخلية. Deuxième groupe les algues pluricellulaires أي طحالب متعددة الخلايا. بحال كيف ما كتشوفوا في لا فوتو à droite طحالب، لا فوتو à gauche طحالب au microscope. يعني كيبان لكم باللي هي عباره عن يعني خلايا يعني نقدروا نقولوا نبته متعدده الخلايا. Donc ce sont des végétaux verts aquatiques pluricellulaires sans vaisseau conducteur
conducteur, ni fleurs, ni tiges feuillées, ni grains. هي عبارة عن نباتات خضراء مائية متعددة الخلايا بدون أوعية ناقلة وبدون زهور وبدون ساق وبدون أوراق وبدون بذور. دونك اون فوا كتعطي لكم شي فوتو كوم سا ديال شي نبته كتحاولوا يعني تدرسوها عن طريق انه تحطوها في لو جروب ديالها الاخر الملائم وكتعطيو لي كريتير دو كلاسيفيكاسيون. على سبيل المثال كنا ديجا شفنا داكشي في البروميير كيسيون، قلنا بلي كنعتمدوا على مجموعه من لي كريتير، منها نومبر دو سيلول، منها بريزونس ou non de tiges, de feuilles, etc. Le troisième groupe, on a les lichens ou الأشنة. Ce sont des organismes pluricellulaires هي عبارة عن كائنات متعددة الخلايا sans tiges feuillées كيف ما كتلاحظوا ما فيهاش الساق يعني ما فيهاش الأوراق، ni vaisseau conducteur بدون أوعية ناقلة، ni fleurs ni grains mais avec chlorophylle. هي لا تحتوي على زهور لا تحتوي على بذور ولكن تحتوي على الكلوروفيل. بالنسبة للكاتريام جروب شامبينيون بلوريسيلولار الفطريات المتعددة الخلايا. دونك سون دي اورغانيزم نوفير بلوريسيلولار هي عبارة عن كائنات هي ماشي خضراء ولكن يعني متعددة الخلايا. دونك سون تيج فeuillées بدون ساق بدون أوراق، ني فيسو كوندكتور ني فلور ني غران، بدون زهور بدون أوعية ناقلة وبدون بذور. دونك كتلاحظوا في لا فوتو vous avez des photos à droite نتوما تلاحظوا مثلا إلا تعطيتكم غير اون فوتو سون لي كريتير دو كلاسيفيكاسيون تقدروا ميم نتوما تجبدوا لي كريتير دو كلاسيفيكاسيون. مثلا كتلاحظوا في لي شامبينيون ما فيهاش اوراق ما فيهاش ساق ما فيهاش زهور ما فيهاش بذور الى غير ذلك. عندنا في لو سانكيام جروب اون بار دي موس. هاد لي موس اللي كتشوفوا لا فوتو دوات اي غوش. دونك عندنا سون دي بلونت فيرت كيف ما كتشوفوا هي عباره عن نباتات خضراء سون فلور كتلاحظوا بلي ما فيهاش الزهور. دونك اون دي كوم دون لي كريتير دو كلاسيفيكاسيون سون فلور ني غران افيك تيج فeuillées عندها السيقان وفيها الاوراق مي سون فيسو كوندكتور ولكن الا ما كاينش لي راسين دونك يا با دو فيسو كوندكتور دونك يا با دو راسين ما كاينش الجذور ما كاينش اوعيه ناقله. دونك عندنا في لو جروب هذا دي فوجير اون بارل دي بلونت. هاد لي فوجير اون بارل دي بلونت فيرت هما عباره عن يعني نباتات خضراء افيك تيج في كيف ما كتلاحظوا هنايا في التصويره عندها الساق عندها الاوراق افيك لي راسين بيان سور عندها الجذور. دونك الا كانوا لي راسين غادي يكونوا لي فيسو كوندكتور افيك الاوعيه الناقله لي فيسو كوندكتور ولكن سون فلور ني غران بدون زهور وبدون بذور. Deux derniers groupes, on parle des gymnospermes et angiospermes. Pour les gymnospermes, ce sont des plantes vertes avec tiges feuillées, racines, vaisseaux conducteurs, présence de fleurs et de grains non protégés. بالنسبة لعاريات البذور أي ما يسمى بالجيمنوسبرم هي عبارة عن نباتات خضراء كتحتوي على سميتو على لو تيج الساق، كتحتوي على الأوراق، كتحتوي على الجذور وعلى أوعية ناقلة. وكاين سميتو كاين بريزونس دو فلور حضور سميتو الزهور والاخر والبذور. لكن هنايا كاين واحد الفرق بين لي جيمنوسبرم لي زونجيوسبرم هو انه البذور هي عندهم نفس لي كاركتير كومون ولكن البذور ديالهم بالنسبه لي جيمنوسبرم كتكون نو بروتيجي كتكون غير محميه غير محميه عكس انجيوسبرم اللي هي كاسيات البذور هي كيف يعني عندها نفس لي كاركتير مع لي جيمنوسبرم. يعني كاين وجود لو تيج فeuillé راسين فيسو كوندكتور اكسيتيرا ولكن الغران هنايا كيكون بروتيجي دون لو فروي. يعني الغران ديالها البذره ديالها كتكون محميه في الفاكهه. على سبيل المثال الخوخ كنشوفوا بلي البذره ديالو كتكون في الوسط يعني محميه في الاخر في الفروي. على سبيل المثال التفاح الى غير ذلك عكس عاريه البذور اللي كيكون الغران ديالها نو بروتيجي غير محمي.